الحقيقه لما جيت اخترت الموضوع ده النهارده كان دايما المشكله اللي عندي مع الهوايه كل 10 دقايق اتصلوا والدكتور اسامه نغسل العيان ده ولا ما نغسلوش؟ شغال المايك نغسل المريض ده نغسله ولا ما نغسلوش؟ صوت كويس؟ نغسله ولا ما نغسلوش؟ اجي تاني يوم اقول له اغسله، يجي زميلي التاني يقول له اغسله، انت غسلت له ليه؟ الحقيقه القصه كلها انا قلت مدرس الامرجنسيز عشان افتحها شويه. الحقيقه انا برضه قابلني قلت انسيدنت احكي لكم عليه حالا، اوبجكتيفز النهارده نتكلم عنها اوفر فيو الامرجنسيز اللي هي دراسه الامرجنسيز ريكوايرنج النفرولوجي انبوت. طبيب الكلى ايه دوره في الحاجات الطوارئ اللي بتحصل دي كلها؟ هنتكلم عن الكومبليكيشنز اوف اكوت داياليسيس او الامرجنسي داياليسيس. الكومبليكيشنز اللي بتاع الداياليسيس فيها حاجات كتير قوي امرجنسي. وبعدين اوفر فيو اوف سيرتن دراج اوفر دوز اند اكوت ماني. لو انا جينا سالنا سؤال حضراتكم قلنا لكم ايه الابسولوت انديكيشن اوف داياليسيس؟ لو كنت سالتكم هتقولوا ايه؟ ايه الانديكيشن؟ تمام؟ تمام؟ كويس. انا حضرتك قلت الاربع اسباب اللي هم متوقعين: هايبر كاليميا، كويس؟ تاني حاجه ريفراكتوري وبروجريسيف فوليوم اوفرلود، كويس؟ بريكاردايتس اسوشيتد بسوبينيا، كل ده كويس. ريفراكتوري يوريك اسيدوزس حضرتك، واحنا كلنا دايما بننسى الدراج اوفردوز والدراج توكسيستي. طب ليه انا قلتها النهارده وانا عمري ما قلتها وليه كتبتها النهارده؟ جالي ملف من حوالي 10 ايام عن مختلفي عيان شاكي على بنت صغيره خدت اسبرين، دخلت المستشفى الفلانيه. البنت كانت في سيفير ميتابوليك اسيدوزس بيجيبها صوديوم بايكار انزايم. فالاب اشتكى وقال انه سمع من احد الاطباء كان ممكن لو كانت دايلايزد كانت ممكن تو بي سيف. عشان كده قلت هضيفها للكوميونيكيشن ودي لازم نفكر فيها، مش هي لوحدها، هي قصه كلها تدخل دراج اوفردوز او دراج توكسيستي ونحطها من ضمن الانديكيشنز اللي احنا عشان ما ننساهاش وعشان دايما نفكر في نفسنا. السؤال اللي بعد كده ايه الهايبركاليميا؟ الهايبركاليميا خلينا نفكر بيشنت ذا موست كومون كوز في الاي ار. النقطه الثانيه في الهايبركاليميا انك تحسب من 10 ل 15% من البيشنت بيكون هيمودايليسيس في الهايبركاليميك بيشنت. النقطه الثالثه المهمه ان المريض الكرونيك غير اكيوت. لما اجي اتفاهم مع مريض عنده هايبركاليميا عنده اي جي اي غير المريض اللي عنده سي كي دي. الاي جي اي يكون رابيد واجريسيف. في السي كي دي ممكن ابص شويه واخد نفسي شويه. طيب لو جيت سالتكم السؤال اللي بعده ايه ديجريز اوف هايبركاليميا؟ امتى اتدخل؟ وامتى ابص وامتى اعالج كونزرفتيف وامتى اعمل داياليسيس؟ ايه ديجريز؟ بنقسمهم ثلاثه. مايل هو النورمال رينج بتاعنا من 3.5 ل 3.5 ل 5.5. 5.5 ل 6 مايل، المودريت من 6.1 ل 6.9 والسيفير مور ذان 7. ده بس امتى اتدخل؟ زي ما حضرتك ما قلت في اول كورس هايبركاليميا كلمه عايمه. كويس. ايه بقى الاي سي جي تشينجز اللي حضرتك متوقعها؟ حضرتك متوقعها كويس. زي ما حضرتك قلت الهايبر اكيوت دي كيو ار اس ونص اوف ويف، لكن مع ذلك ممكن تظهر باي نوع من الاريزميا، ممكن تظهر بالفي تاك او في اف. مش شرط اللي حضرتك قلته بالظبط هو ده موست كومن، لكن ممكن تظهر باي صوره من الصور الاخرى. عشان كده ما تخليش الاي سي جي ايه يغش. طب ايه التريتمنت لو انا عندي عيان هايبر كاليميك وسي كي دي او اي جي اي واميوريك؟ ايه التريتمنت اللي هعمله؟ لا ما تفكرش في حاجه ثانيه. عيان عنده هايبر كاليميا عنده سي جي تشينجز، ما تفكرش في حاجه ثانيه. المشكله الكبيره اللي بنعاني فيها ايه في الوسط بتاعنا ان عشان تعمل ايمرجنسي داياليسيس ويل تايم متوسط الساعات اللي من اول ما تشوف العيان هايبر كاليميك لازم تغسله. تتخيل كم ساعه؟ ساعتين فين بقى؟ مش في ساعتين ديت. مين كلينيك اكتر من ساعتين. العيان في الطوارئ شخص هايبر كاليميك كويس، وعلى ما تاخده حضرتك توديه تحط له واير وتاخده توديه الدياليسيس يونت ات ويل تيك تايم.
كويس توديك. طيب احنا مثلا لو جه العيان للتامين الصحي اللي ما عندناش طوارئ النهارده، طب روح المنصوره العام، المنصوره العام يقابلوا على البوابه يقول له روح المنصوره الدولي، الطريق بتاع شارع الجهام مقفول ويبقى عوض على وقت العمل. ده اللي بيحصل. ده السيتويشن اللي احنا عايشين فيه في المدينه بتاعتنا. ده السيتويشن اللي احنا عايشين فيه في المنطقه بتاعتنا. ان احنا عندنا القصه عندنا شويه مختلفه. احنا بنعمل ايه؟ بندي انيشال مانجمنت اللي هو الجلوكوز، كالسيوم جلوكونيت والانسولين مع الجلوكوز والسلبوتامول والصوديوم فايتار والكالسيوم بيزوليوم. ايه الغرض من الريجيم اللي ده؟ انا هحسبه. بعمل ايه؟ بعمل بريدج بستعمله بس بكسب وقت لغايه ما بجهز الوحده بتاعتي، كنت هعمل فيروسات، كنت هعمل ولا اسوي ولا اودي ولا بعمل بريدج بكسب وقت لغايه ما اجهز المريض بتاعي للهيموداياليسيس. طب تاخدهم بقى واحد واحد. ايه دور الكالسيوم جلوكونيت؟ وديه ازاي؟ الكالسيوم جلوكونيت لا دايجنايز الكابتيك ميمبرين اند داز افكت البلازما ليفل. انا عاوز اركز على الجمله ديت. الكالسيوم جلوكونيت ملوش دعوه بالسيرم بوتاسيوم. الكالسيوم جلوكونيت بيحمل الهارت من السيرم بوتاسيوم. اديه ازاي؟ نديه 10% والامبول على 5 ل 10 دقائق، وريبيتد امتى تاني لو بدا يظهر اريزميا تاني موست اوف ذا تايم وزن 30 مينتس. كويس؟ بيشتغل امتى؟ بيشتغل على طول وبياخد فيو مينتس. ليه؟ انا راح اسال النايب بتاعي اقول له اديته العيان كالسيوم يبقى اديته امتى امبارح؟ ده امبارح مش خلاص هو كتب كالسيوم جلوكونيت ممكن يكون ده بايديه بس ده امبارح مع ان في وزن 30 مينتس الافكت بتاعته ايه؟ راحت. طيب اللي بعده الجلوكوز مع الانسولين هو بيعمل بالظبط سبيشال ميكانيزم بيعمل شيفت من الانترا فاسكولار للانترا سيلولر. الاتصال راح فين؟ خرج بره البودي؟ ما خرجش بس خرج مؤقت من الانترا فاسكولار للانترا سيلولر. كويس؟ عشان اخده وديه فين؟ على الدارس بعد كده لسه موجود فين؟ موجود جوه. طيب دي ستاديز كلها اتعملت ازاي الدوز وايه الديوريشن؟ كام دوز وايه الديوريشن؟ لو شفتوا بالدوز السامبل سايز طبعا ما كانش كبير، لكن لو شفتوا الدوز طبعا كان بيدي ريجولار انسولين. بندي ريجولار انسولين. كويس؟ كل ريجولار انسولين. الدوز بيبقى 5 مثلا على 40 10 على 40 كلها ده ستاندز عاملين ديفرنت دوزز. كانت ايه المشكله؟ كان الليفل بتاعهم نزل ب 0.7 1 0.8 0.6 5.5 0.8. كويس؟ التايب اوف ماكسيمم اكشن كان almost 1 اور. الديوريشن almost more than اور. لكن في مشكله كبيره واجهتنا زي ما دكتور محمد قال الانسنس اوف هايبوغلايسيميا. فلازم نتبع سدينا المريض جلوكوز مع الانسولين في البيشنت لما السي تي دي ولا عندهم رينال فيلير انسنس از هاي هايبوغلايسيميا. عشان كده لازم نقيس ونعمل مونيتورنج للضغط ايه؟ للضغط شويه. السلبوتامول، حد فيكم قلت السلبوتامول ده عند هايبركاليميك؟ كام؟ كام؟ دوس كبير 10 دوس كبير كام؟ 10 مللي جرام. هو كام؟ السؤال انت جالك العيان هايبركاليميك جاهز المرض الغسيل اديله كام؟ شوف هو طبعا نفس الفكره بتاعت الجلوكوز مع الانسولين برضه بيعمل شيفتنج الانترا فاسكولار للانترا سيلولر. كويس؟ طب تدي كام؟ هنا برضه 6 ستارز شرحوهم قالوا لهم ان احنا هندي 3 اي في و3 نيوكلاس. اي في انت الدوز كام؟ ده 4 مايكرو جرام بر كيلو جرام، ده 0.5 ده 0.5. النيوكلاس كانت 10 مللي جرام و20 و10. برضه الليفل اللي انا اديله كان 1.4 1.2 يعني بيقلل المكثف في 1 مللي مول او 1 مللي جرام. طيب ماكسيمم اكشن about 30 minutes or 1 hour والديوريشن more than 3 hours او 2 hours. كويس؟ يبقى حضرتك لما تيجي تدي يبقى لازم تعرف تدي كام، تعرف الدوشن بتاعه هيكفيك ويغطيك. عملوا كومباينيشن بقى وده الاهم بين الاثنين، بين الجلوكوز والانسولين وبين الايه؟ السلبوتامول. انت هنا ايه؟ انت هنا الجلوكوز 10 انسولين مع 40 جلوكوز ده السلبوتامول اي بي 0.5 وكان البوتاسيوم بري كان 0.1
ليفل افريج كام 1.5 قل بالواحد ونص. الناحيه الثانيه ادى 20 ادى 10 جلوكوز مع 25 10 انسولين مع 25 جلوكوز وادى النيبولايزر 20 مللي جرام كان الافريج ديكريز 1.2 كان الاكشن مور ذان اول. يبقى هنا الايديال او ريكومندد بنقولها ريكومندد 10 يونت على 25 جرام جلوكوز والنيبولايزر 20 مللي جرام will cover you at least for 1 hour. لو لسه البوتاسيوم ما اتحسنش هتعمل تاني تدريبيت القصه تاني وتعمل ممكن البلاد ايه؟ البلاد جلوكوز. في نقطه مهمه جدا وفي غايه الاهميه في البراكتس اللي هي السودو هايبركاليميا. احنا العينات بتاعتنا كلنا بنطلب من الممرضات كل العينات تحط التورنيكيت تسحب السامبل تحطها قدامها تنزل المعمل ترميها على البنش يجي البيه بعد 4 ساعات يعمل الايه؟ المفروض نتفق مع المعمل بتاعنا ونبلغه نقول له ايه؟ شفت فيها هوموليسيس كام؟ يعمل بس نوت فيها كام؟ 20% ممكن تكون السامبل فول كلها هومولايز. الدكتور علي ابو الخير بيحكي لي قصه ان السامبلز اللي شبين عنده في البرايفت عنده بتيجي من 8 ل 11. ليه؟ على بياخدوا السامبل ويدوها المعمل تقعد على البنج تبات ممكن تبات ثاني يوم. كل السامبلز ايه؟ صودا بايكار له روف الهايبركاليميا مكتوب في التكست لكن ازمه ده في مشكله ده بتشوفها في البراكتس ان العيان يبقى جاي ببالون الاديمه ويجي الدكتور يديله صوديوم بايكار يدخله في موج بالون الاديمه او الصوديوم بايكار هاز نو رول في تريتمنت اوف هايبركاليميا. بالعكس لو انت اديته العيان عنده بنتنج بالون الاديمه ممكن تدخله في فرانك بالون الاديمه. الريزونيانس ده على فكره نزل مصر موجود في مصر شركه ابو تقريبا نزلته وموجود في مصر تقريبا بقاله شهر. الريزونيانس ده الحاجه الوحيده اللي موجوده مع الهيموداياليسيس اللي بتعمل ريموف البوتاسيوم من البطن. ده ليدنج ايجنت بيمسك البوتاسيوم يخرجه. عشان كده احنا بنديه ازاي؟ بنديه بريتال انيمال. بناخد الريزونيان نحط 50 جرام على 200 سم لاكتولوز وبنسيبه في الانيما بريتال انيما بنسيبه ان فور 60 مينتس فور 1 اور وبعدين نعمل ايفاكيويشن. كويس؟ لو ما كانش الجلوكوز موجود بنحطه على جلوكوز 10% لغايه 37 ونسيبه ريتال انيما فور 1 اور. عيبه ايه؟ انه بيبدا اكشن بعد اكتر من ساعتين. ممكن بقى لو انت مثلا في مكان متطرف ولا عندك مشكله في النور رايح ولا عندك مشكله في المكان كله مشغول ولا عندك مشكله في الفيروسات ولا عندك مشكله في ايه ولا في ايه ممكن تديه ده الوحيد اللي بيطلع البوتاسيوم فين؟ بره. كل الباقي بيعمل شيفتنج انترا فاسكولار انترا ايه؟ سيل. مش ممكن نمشي الناس اللي هم السي كي دي اللي هم بري دايلسيس عليه مثلا؟ نعم ممكن لو في العيان اللي هو حاطط ايه اللي عندهم هايبر ريزيستنت هايبركاليميا ليفل من 5 ل 6 ممكن عشان الدايت تمسس الدايت ممكن تكون وانس كده دي اورال. عيبه انه بيعمل سيفير كونستيبيشن فلازم تدي معاه لاكتوز. الهيمودايلسيس طبعا هو الطريقه المهمه جدا لنقل الهايبركاليميا والهيمودايلسيس طبعا في نقطه مهمه جدا فيه دايما وده شفتها بعينيا في عندنا في الدوري المرضى قاست البوتاسيوم اللي طلع داخل ب 7.5 قاست البوتاسيوم بوست دايلسيس طلع 2.5 قاموا طالعين فوق بيديله صوديوم كلورايد اي في. ليه؟ طلع ريزلت 2.5 بوتاسيوم كلورايد. ليه؟ 2.5 لازم نعرف بيحصل حاجه اسمها ريباوند. لو عملنا شيفت انترا فاسكولار سحبنا الانترا فاسكولار لازم ناخد وقت بتاخد من 3 ل 6 ساعات لغايه ما يحصل شيفت تاني من الانترا فاسكولار ويحصل بلاتو. اي سامبلز هتتاخد في الوقت اللي قبل كده هتبقى وهتدي فرصه انترشن. فعشان كده لازم نتبع الريباوند فينومينا اللي موجوده في السامبلز. البريكاردايتس عندنا نوعين. البريكاردايتس اللي هي الوريميك اللي بتحصل في المريض اللي لسه ما غسلش. البريكاردايتس اللي هي بتحصل او اللي لسه المريض في اول 4 اسابيع من الغسيل دي هي نتيجه الوريميا. في البريكاردايتس الاسوشيت ايه؟ دايلسيس.
فرق كبير جدا بين الاثنين. بعد العيان ما يغسل في اول 4 اسابيع، او العيان بدا غسل بعد ال4 اسابيع وفي سنين وحصل له الاثنين. طب ايه الاسباب الدياليسيس ريليتد بيريكاردايتس او اسوشيتد بيريكاردايتس؟ كتير. الانفكشن كان بكتيريا ولا فيرال، هايبر كاتابوليك ستيت، الفوليوم اوفرلود. عشان كده دايما بنقول للعيان اللي بيجي الفوليوم اوفرلود وجين ويت انتبه، ممكن يجيلك بيريكاردايتس وممكن يجيلك بيريكارديال فيوجن. الهايبر باراثايرويدزم بتعمل الهايبروليسيميا والمال نيوتريشن. طب نعالجهم ازاي؟ هما الاثنين طريقتهم علاجهم واحده. بتعتمد على ايه؟ انا عملت الدياجرام ده بيعتمد على ايه؟ على الهيموداينامكس. البيشنت ستيبل ولا ستيبل هيموداينامكس. اذا كان ستيبل هيموداينامكس اعمل انتنسيف هيمودايلسيس، اكثف الغسيل بتاعي، اعمل له ديلي داياليسيس وابدا اسحب الفوليوم بالراحه وما اديش هيبارين. الناس بتاخد الموضوع ببساطه، ما اديش هيبارين ليه؟ ممكن احول الافيوجن الى هيموراجيك افيوجن. السيرفيس بتاع البريكارديال اللي فيه كوز ممكن بالهيبارين احوله لهيموراجيك بريكارديال افيوجن واعمل وازود الافيوجن الفوليوم بتاعه. حصل لي الريسوليوشن اوكي، افرض ما حصلش الريسوليوشن برضه يحصل تنبونات، اعمل بريكارديكتومي او بريكارديكتومي او بريكارديكتومي. يعني اعمل شباك يعمل ايه؟ يسحب كله واشيل الغشاء كله حوالين القلب. طب اذا كان انستيبل في عنده تنبونات اعمل ايه؟ ارجنت بالكاردوسينثيزيس. هجيب يروح السي سي يو واندر كارد واندر ايكو، حط الابره ويسحب، وبعدين هعمل تاني يا اما اعمل شباك يا اما اسحب الايه؟ اشيل البريكارد التاني واعمل له اوبن هارت سيرجري. كويس؟ الدرج اوفردوز بقى. الدرج اوفردوز طبعا ديت عاوزه هاي سسبشن. احنا الحقيقه شعب دلوقتي كلنا قاعدين شاكين في بعض، بس ما بنشوفش من العيان، قاعدين بنشوف في بعض. واحد جاي طوارئ عنده سيفير ميتابوليك اسيدوزس وانا مش عارف السبب، في انفكشن ولا في كرياتين نورمال، فلازم اشك انه ممكن يكون واخد ايه؟ واخد دراج. والدراجز ممكن تكون مش وين دراج، ممكن تكون مالتيبل دراجز. طب الرول بتاع الهيموداليسيس ايه والهيموداليسيس؟ في البروتونال داليسيس الرول ويك. الرول ويك بيسحب من التمن والربع بتاع الهيموداليسيس، لكن ممكن لازم اعرفه ليه؟ لان ممكن في بعض الاحيان هضطر استخدمه بخاصه في الاطفال. ما عنديش بديل. طيب الهيموداليسيس بقى ايه الرول بتاع الهيموداليسيس في درجه اوفردوز او توكسيستي؟ الووتر سوليبل دراجز بتتشال والدياليسيس هاز افكت. زي ايه؟ السلسليز، زي ما هيشوفوا القصه، السلسليز، ايثانول، ميثانول، الليثيوم. طب الدراجز اللي هي بروتين باوند والليبل سوليبل لا مالوش رول، ما بيقدرش. يبقى انا لازم يكون عندي في الوحده بتاعتي لستة الدراجز محطوطه قدامي، بعرف مين اللي بقى الووتر سوليبل ومين لا، عشان اقدر لو جالي عيان في الطوارئ ولا جالي عيان وقال الكلام ده كله اعرف ده هيتسحب بالمكنه ولا مش هيتسحب بالمكنه. والجدول ده في الدراجز اللي موجوده قدامك. على فكره الجدول ده انا طالعه من الهاند بوك اوف داليسيس، ده نقل الهاند بوك اوف داليسيس مش ده من حاجه ثانيه. ده الليسته مكتوبه الليفل اللي امتى اغسل المريض وايه الموداليتي، الهيموفيوجن ولا الهيموداليسيس ومين احسن من الثاني. السلسلات بقى دي القصه اللي حكيت لكم عليها بتاعت الملف اللي حصل. فانا شخصيا اضطريت اراجع القصه ثاني. السلسلات بيحصل فيه توكسيستي بنوعين، يا اما اكيوت واحد منه سوسايدال اتاك، واحد شربت ولا واحد شرب كميه كبيره نعرفها بدرجات. حضرتك ممكن تقول لي انا ما عنديش ما بقدرش اعمل سلسله ليفل، لا انت ممكن تجيب لك الهيستوري من الكلينيكال ساينس وتشتغل عليهم وتعتمد عليهم بالمايلد والمودريت والسيفير بالكميه اللي بتتاخد. طب في كرونيك؟ في كرونيك. واحد على وزن دايس خاصه الناس الكبار بدا ياخد كميه من الدواء ما هوش شايفها، حصل له كرونيك توكسيستي. ده بتحصل في الناس اللي هم الايه؟ الاولد ايج. ده برضه عملوا سكاننج للهاند بوك داليسيس. السيفير لو ليفل على 100، الموديل على ليفل على 70، لو اكتر من 40 يبقى ده مايند. لو انا عندي القدره اعمل الايه؟ الليفل. طبعا لازم ادي الفيرست ايد في الاوفر دوز، لكن لازم اعمل داليسيس للعيان لو الليفل عندي طلع اكتر من 100. كويس؟ كل ده كلام اللي هو الجنرال اللي هو طب الكومبليكيشن بتاعت الهيموداليسيس بقى عندنا كومبليكيشن كتير جدا. سنترال لاين كومبليكيشن
بيبدا انواعها الاكزيت الانفكشن بسيتيسيميا، التيسيلور سندروم، الليزر رياكشن تايب ايه اللي هو النيرفتويد، الهيموليسيس اللي بيحصل والهيموليسيس. انا هتكلم بس على الديسكوليبريم لانه انا حاسس ان هو اوفر استيميتد. كل عيان يخش يقول لك حصل له كونفكشن على الدياليسيس، لا ده بقى العيان المريض دوت حصل له ديسكوليبريم. لا القصه مش كده خالص. ده طبعا بيحصل اثناء الغسيل او بعده مباشره. الميكانيزم بتاعه نتيجه البرين ايدينا، نتيجه الويت الووتر السيل بتاعت البرين، بيحصل سيمتومز زي النوزيا والفومتنج والديزنس والهيديك والكلارينج. ممكن يحصل ميجور سيمتومز زي كونفيوجن وسايكوتيك وكوما. طيب امانج ازاي؟ لو سيزر حصلت دايرن دايليسيس مع وقت الغسيل اعمل ايرواي بلاد ووركس. يعني دايما اللي بيحصل القصه واعمل ديفرنشال دايجنوزس. ليه؟ من مجرد ما بيحصل كونفرشن على الدياليسيس انا بقوم حاطط تشخيص واحد، وده خطا. يعني ممكن يكون العيان حصل له هايبوجلايسيميا او العيان اصلا عنده سيزرز وانت حضرتك ما تعرفش وجاله السيزر وانت شخصته وحطيته على الايه؟ على الكاتيجوري ده من الايه؟ المانجمنت الهايبوجلايسيميا لو موجوده تعالجها، السيزرز الفاليوم او الفينانتويد. طبعا لما ببدا الغسيل بستخدم الشورت داياليسيس وبستعمل سمول سيرفيس اريا وافويد اللو صوديوم دايليزين والعكس الصوديوم بيكسر اول جلسات الجلد المصري. conclusion in emergency cases medical treatment must be initiated until dialysis started. Dialysis therapy is an invasive procedure with many complications. Some of them are very serious. Renal replacement therapy has important role in management of drug toxicity. ده جزء من التيم بتاع الدوري. طبعا الدكتور عادل زعلان لانه هو مش موجود وده بكره يا جماعه زي التفاصيل دي بقى لكم في المحمد بكره الصبح. في يوم هيبقى يوم كبير ويوم طويل وفي اتوبيس الدكتور حامد بينسق له هيكون موجود من قدام النقابه ان شاء الله الساعه 8 الصبح باقي المحلات ان شاء الله. شكرا جزيلا.